غبت دهرا في المعاصي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنا غنخسروا نهارنا بهاد السبب. مش مازال ما بات غراب والمغرب باقي بعيد والجوع والقطعه. تفو على نهار كي داير. اش غدير؟ غنفتحو كاع شي جوان ونغيروها كاع من الاخر. في بحر وهم لا أرى فيه إيابا، يا إله الكون إني جئت أرجوك المتابة، فافتح الأبواب لي واجعل دعائي مستجابا. هذا جاي عاوتاني غيبدا يعطينا في الدروس وفي الموعظه. اش بغا عندنا؟ ربي والملاذ حين يشتد. صعيبة غير تعطينا في الدروس عاوتاني والموعظه. السلام عليكم. خويا. فين اخويا؟ الله يحفظك. كي داير مع رمضان اخويا ومع والله الصيام؟ الا حنا اخويا عنكشين وطالع لنا الدم. اش هادشي اخويا؟ اخويا طالع لنا الدم والنهار بعيد والقطعه وضاربينها شي واحد. الله يهديك اسامة، الله يهديك. اش هادشي؟ حيد اصاحبي هادشي، انت ماشي ديال هادشي. نشوف اخويا عارف. لا صاحبي اسمح لي، انت دابا رمضان والناس كيبعدوا من البلية وكيبعدوا من المهلكه، وانت صاحبي شوف الشمس فين باقا صاحبي جوج سوايع الفطور وانت بادي بهاد المصيبة. داير اخويا راه القطعة. لا اسمح لي يا اسامة اخويا، هادشي ماشي ديالك. عرفت اش غدير؟ غتحيد عليك هاد البلية وغادي تمشي ان شاء الله، غنتوضا انا وياك وغنمشيو للجامع ان شاء الله نصليو المغرب وغدوز تفطر معايا في الدار. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنا صافي. غنخسروا نهارنا بهاد الزبله. يا الله اخويا اسامة تبارك الله عليك، دابا عجبتيني. أخويا. صافي. الله ينورك. zéro بليه. zéro بلية. غبت دهرا في المعاصي لم أجد إلا السرابا، كنت مغرورا بعمري أحسب الدنيا شبابا، ضاق صدري من ذنوبي صرت أخشى أن أخيبا، تائها في بحر وهم لا أرى فيه إيابا.